طبعا بعد الدعكه الحلوه دي يفترض بقى ان احنا نسيبها مثلا ساعتين ولا حاجه، ولو معموله قبل كده كمان بشويه كويسين 5 6 ساعات، معموله قبلها بيوم، مفيش اي مشاكل. كل ده هيخلي الطعم اغنى واحلى. نركن دي بقى على جنب كده شويه وندخل على البصل بتاعنا. البصل بتاعنا هنحط عليه نفس المكونات تقريبا، ملح بتاعنا، فلفل اسود، طبعا شويه سماق، كزبره ناشفه، بهار الفراخ. هنا بقى ضروري قوي لازم ندعك البصل دعكه جامده قوي. طبعا برضو شويه زيت قد معلقه كده او معلقه ونص، دبس الرمان برضو شويه مفيش مشاكل، برضو قد معلقه كده، وشويه صويا صوص. نبتدي نمسك ده ندعكه دعكه جامده قوي قوي لدرجه ان البصل يسيب من بعضه كويس، لان ده هو اساس الوصفه، هي دي اللي هتستوي فيه الفراخ. بعد ما قلبناها التقليبه الكويسه دي، نجهز الصينيه بتاعتنا اللي هنحطها في الفرن. لو عايز تشوف الحلقه كامله دوس على اللينك اللي تحت.